العشاء الرباني. We are talking about the Lord's Supper. And I think today you're going to understand this Lord's Supper more than any time in your life. اليوم بدك تفهم العشاء الرباني أكثر مما فهمته في كل تاريخ حياتك. This is the day where you're going to really understand this Lord's Supper. العشاء الرباني يتكلم عن نظرة إلى الماضي، نظرة إلى الحاضر، نظرة إلى المحيط، نظرة إلى فوق، ونظرة إلى المستقبل. The Lord's Supper talks about, it's maybe 6-dimensional. It looks at things in the past. When we participate, we come to the Lord's Supper to participate. It speaks about something happened in the past. واللي صار في القديم نبدأ من لوقا 22 عدد 19. What happened in the past, we look at it as Luke chapter 22. We start at Luke chapter 22, verse 19. That's where we will start. وأخذ يسوع خبزا وشكر وكسر وأعطاهم قائلا هذا هو جسدي الذي يبذل عنكم اصنعوا هذا لذكر. وكذلك الكأس أيضا بعد العشاء قائلا هذه الكأس في العهد الجديد بدمي. هذه الكأس هي العهد الجديد بدمي الذي يسفك عنكم، ولكن هو ذا يد الذي يسلمني هي معي على المسجد، وابن الإنسان ماضي كما هو محتوم، ولكن ويل لذلك الإنسان الذي يسلمه. وابتدأوا يتساءلون فيما بينهم من ترى منهم هو المزمع أن يفعل هذا. وكانت بينهم أيضا مشاجرة من منهم يظن أنه يكون أكبر. نفس حالتنا اليوم، ماشي تغير، لا جديد تحت السماء. مظبوط ولا لا؟ There is nothing new under sun. They were fighting and bickering even among themselves in the church. Nothing new. Nothing new. فقال يسوع المسيح اصنعوا هذا لذكري. Jesus Christ, he says, do this in remembrance of me. So if I take a backward look, I go to the past. أنظر إلى يسوع. I see Jesus Christ المصلوب. أنظر إلى يسوع المسيح المصلوب. نتذكر جسد المسيح المكسور من أجل خطيئتي. I think of Jesus Christ's body that was hung on the tree. أخذ يسوع الخبز وهذا كان إشارة. He took the bread and this was just a symbol of his body. كان إشارة إلى جسده. So هلا لما أنا بطلع على يسوع أنا عم بنظر إلى يسوع، بطلع على الماضي إيش حدث في حياة يسوع. وهذه إشارة لنا أنه تاريخيا هذه حقيقة واقعة وما زلنا نستمر في عملها إلى أن يجيء الرب وينتهي هذا العالم. This tells me that it has been a very strong historical event that happened that was a definite historical event that did something in history and in the history of the church. عمل عظيم الرب عمله، تاريخ مهم، نقطة حاسمة في تاريخ البشرية الرب عملها في حياة الكنيسة. صلب
الرب على الصليب. والشيء الحلو لما بقول لك وما قتلوه وما صلبوه، عندك كفاية ممارسة العشاء الرباني في الكنيسة حتى قبل يسوع المسيح ما مات على الصليب، كانت هو تعاليمه من فمه انه هو سيصلب، مش شبه لهم. عندك حقائق تاريخية. You have strong historical evidence. When Jesus said, do this, his body still was not hung on the tree, and he was talking about his body being hung on the tree, nailed to the tree. So Jesus prophesied his own crucifixion. الرب فرجانا محبته في هذا الصليب. My Father showed me his love in this cross. إذ أرسل ابنه الوحيد, and he showed me that by sending me his mercy. His son. Why? Not to give me just mercy, but to give me grace. أجا حتى لا يعطيني بس الرحمة في ابنه، أجا حتى يعطيني النعمة في ابنه. أرسل ابنه الوحيد لكي لا يهلك كل من يؤمن به، بل تكون زيادة البياع له الحياة الأبدية. يعني نعيش للأبد. كم واحد عم بدور بعده على ينبوع، الينبوع الأبدي هذا، مية زمزم. ها؟ بعدنا عم ندور عليها، بدنا مي نشربها ونعيش للأبد. تعال اشرب من ينبوع الحياة. تعال اشرب من يسوع. Come and drink of Jesus Christ. أجا يعطيك الرحمة والنعمة. هدية أنطاك إياها. A gift he gave to you. How do you receive a gift with a tremendous amount of sacrifice? كيف أنت بتأخذ هدية، بتقبل هدية وفي هالهدية فيها تضحية كبيرة. في هالهدية تضحية كبيرة. In this gift, it cost a lot. Cost a lot. It had a great sacrifice in it. How do you receive it? البكاء، حزن. That's how we do it. واحد فات علي بهدية، شق 7 بحور وعمل المستحيل تيجي عندي، وقال لي هالهدية موجودة عندي. كيف بستقبله؟ بستقبل هالهدية تبعته. كيف؟ أشكر. Jump with joy. فرح عظيم وتهليل وتسبيح وحمد وشكر. That's how we receive a gift that costs a lot of sacrifice. ها؟ مش الرب أعطاك ابنه الحبيب؟ طيب ليش ما يكونش عندك الجوي، هذا الفرح اللي لا ينطق به ومجيد؟ مش عم نقول فرح لا ينطق به ومجيد؟ Okay? It is a joy unspeakable and full of glory. Well, let it show up, my friend. Get it out of your belly, for God's sake. Why are you so saddened about things? ليش انت حزنان على كل شيء عم بيصيبك هون؟ حزنان رايح جاي، حزنان مش عارف. الدنيا مش قادرة توسعك، ما حدا قادر يرضيك في حياتك. ليه؟ ليش مش حدا قادر يرضيك؟ ليش؟ لما الرب حبك وسلم نفسه لإلك، أعطاك حياة أبدية. Why do you do this when the Lord gave you the greatest gift with the costly sacrifice? He loves you and He gave you all of that to show you His kindness toward you. Why would you not want to do anything for Him? Why wouldn't you want to jump with joy? Why not? Why not? Why not? I don't have any time right now to tell you about the second point and the present, how we look at the Lord's Supper in the present. ما عندي وقت أخبرك كيف نطلع على العشاء الرباني في الحاضر.
بس مجبور أنطيك نقطة نقطتين عليها. I have to give you maybe at least a point or two about this because it affects us here today. Okay? لما بناخذ من العشاء الرباني, when we participate in this Lord's Supper, نحن نادي الإخوة, خليهم يجوا. نادي جيمس ونادي الكل. فاضل عم بحكي معك. نعم خير. When I participate in the Lord's Supper, this here talks about my relationship with Jesus Christ now. عم بيحكي عن علاقتي مع المسيح الآن. Okay? الماضي طلعت عليه, هذا ما عمله المسيح. اللي عمله المسيح في الماضي كيف بيأثر علي اليوم؟ How does it affect me today? What kind of relationship it gives me today? How does it deal with me today? كيف بيأثر علي؟ شو علاقتي مع هذا المسيح؟ صلب المسيح له أهمية مستمرة في حياتي اليوم. لكل من يحمل صليب المسيح, احنا ما علينا بس لم يطلب منا أن نؤمن به فقط. لم يطلب منا أن نؤمن به فقط. مين بده يكمل لي الجملة؟ بل أن نتألم من أجله. But to suffer also for him. من أراد أن يتبعني فليحمل صليبه كل يوم, ينكر نفسه ويتبعني. If you are going to follow me, you must deny yourself first. Take up your cross and you must follow me. Okay? فنحن نستمر في الاشتراك مع المسيح. بقول بولس الرسول مع المسيح صلبت. وين أنا صلبت؟ مع المسيح صلبت. لما أنا أجيت في موقف حاسم في حياتي وقلت يا رب خلاص ما بقدر أعيش حياتي بدون يسوع. معاك أنا بدي أجي, بدي أمشي معاك يا رب. في هذيك اللحظة مع المسيح صلبت. في ناس مصلوبين في مسمار صغير. مسمار صغير يا دوب فايت في الخشبة. كل مرة ومرة بحلوا نفسهم بينزلوا عن الصليب. Some people have crucified themselves but with very small nail. It's such a small nail, it barely penetrates the wood of Jesus Christ. It barely penetrates the cross of Jesus Christ. So anytime they wish, they just come off. So نستمر بالاشتراك بموته في العهد الجديد. نشترك بحياته. بقول في 1 كورنثوس 10:16 كأس البركة التي نباركها أليست هي شركة دم المسيح؟ الخبز الذي نكسره أليست هي شركة جسد المسيح؟ In 1 Corinthians chapter 10 verse 16, he says the blessings that we take, isn't this the blessing of the communion, koinonia, the communion of the blood of Christ? عندي شركة. في الشركة أنا بكسب منها وباخذ منها لأنه بحط فيها. أنا ما عنديش شركة، بس لما عندك شركة بتحط أموالك فيها بتربح منها. أوكي؟ في هذه الشركة عندي شركة مع دم المسيح. I am in Christ, crucified with Christ.